الإصرار كان على ضرورة الذهاب إلى إمرالي من قبل وفد برلماني، في رمزية لهذا اللقاء اللي تتجلى الرمزية بتدوين ما تم مناقشته خلال هذا اللقاء في السجلات والوثائق الرسمية للدولة التركية والبرلمان التركي. وبالتالي هو أنا بتقديري خطوة مهمة جدا. يعني إذا بدنا نعدد النقاط لناحية أهمية هذا اللقاء، منقول أولا جوهر اللقاء بحد ذاته، توثيق هذا الجوهر أو هذه الأحاديث والحوارات في السجلات الرسمية أيضا نقطة مهمة. والنقطة الثالثة هو اتخاذ الدولة التركية بأحزابها المتعددة، عدا حزب الشعب الجمهوري اللي للأسف ما شارك واللي لازم يشارك أكيد، يعني اتخاذ هذه الأحزاب والدولة التركية من عبد الله أوجلان مخاطبا رئيسيا لحل المسألة أو القضية الكردية في تركيا شكلا على الأقل. باعتقادي النقاط الثلاثة مهمين جدا، وراح يكون في لهم ارتدادات بالمستقبل القريب، خاصة مع وجود ممثل حزب الحركة القومية وحزب العدالة والتنمية ضمن هذا الوفد.